قالوا عني بعض الناس شعر بنظمه يتهور، واقول الكلمه بس همي اطلع قهري والحره. قالوا بالاهل مدحس وانت ابنهم الاكبر، خفف لهجتك في القول لا تركض ورا الشهره، عندك زوجه يا شاعر مو خايف بعد محضر تروح وتنحكم كم عام، وشعرك كامل تخسره ويسجنونك ويعذبونك، يعني مختصر تخسر وتفقد شغلك وتندم وجرحك ما حد يجبره. وشنو البخسره يا ناس بعد هتك الستر والشر، بعد هتك الحرم بالبيت، بعد ذوق القلب قهره، جرختي امام الناس وضربها لانها تتستر، شنو الباقي يا ناسي ما اصبح في هالثوره؟ منظر حج عيسى صار وراس الطلقه يتفجر، ومن فرحان شفتونه منظر يجرح النظره، وكم منظر يمر في البال بدلنا منه يتقشعر، ولا زال الظلمنا اليوم وقتلها الناس في كثره. رجعوا بس قبل عامين سنه 2011 ذكروا ضربه الدوار، ذكروا مجزره ستره، ذكروا السلب وقطع الرزق، منه المنه ما تضرر، ذبحوا منها الشبان لا واحد ولا عشره. عيدوا الذكرى في بوحميد، عيدوا المنظر الاعسر، رايح للعدو بسلمه وفاتح بالثغر صدره. قنعوني وفهموني، هل في روحه تتهور لو لجن الوطن والدين ارخص نفسه عمره، موطن يذبح الظلام ورايد شعبه يتقهقر، ويحمل هالوطن ازهار وقطفوا منه كم زهره. شهيد بدهسه يتهشم، شهيد يطيح وسط عسكر، شهيد بطلقه يتصور، شهيد مسيلي نحره، وكل واحد ربح عزه وشراره موتته تكبر، وربح جنه عدن والناس في كل محفل الذكرى، وذكراهم ضوى وشعله وتظل دهور تتكرر. شهيد الدين والموطن يخلد والزمن أدرى، وحسافه على الشباب الراح بظلم ما ظني يتفسر، تساعد كل تساعد أم قلبها انظام وزيت للأبو صبره. ويلي قاعد في بيتك وخايف بس يجيك الضرب، قاعد يا حبيبي قوم تطلع بالثأر برا، مو بس تنتقد فلان لجلك بالعزم يثأر، ياخذ كل ابو فاقد اله شبان بالحسرة. اذكر كل شي باخوانك، اذكر يا اخي الثورة ريحانة وسط السجون وغصبا عنها تتعرى، خذ من كل طفل صرخة وناظر له اذا يزأر، وخذ نسوتنا في الايثار، وخذ من كل طفل عبرة، مو بس تنصح بخفف وتردعني اذا اظهر، وانت ساكت بحقك وتحبط للشعب نصرة منخش خايف وساكت، ولا يهمك سجن وسرة، كاشف سبحتك بيدك مع العقال والغدرة، وناس تذبحت من ناس ومساجين بظلم تكثر، وانت جاي تنصحني خفف شعرك بقهرة، اجت على الشعر والقول
وعقابي للسجن أنجر، فدوى للوطن كل شيء، وبطلب حقي كل مرة لو قادوني بالذلة، لا بندم ولا تعذر، وكلنا على العهد نبقى، والبحرين تظل حرة، وقيد الذلة لابد يوم بعزمكم كله يتكسر، وماكو شعب طلع ثار انتهى بخيباته المرة، وكلنا بخط علي الكرار، وكلنا بخطه الأكبر، وما دام احنا بفطاه نسير لابد تنجح.